بطولة الكباش اللبناني مكملة، وهالمرة القوى المسلحة. كل المشتركين رجال ونساء من الجيش، قوى الأمن الداخلي، أمن الدولي، الأمن العام، الجمارك والإطفاء. لاقونا السبت 4 آب ابتداء من 5 بعد الظهر بالمركز العالي للرياضة العسكرية مروكز الدكواني، تنعرف مين بطل وبطلة القوى المسلحة بالكباش. كونوا كتار، الفرصة للعالمية مفتوحة مجانا.